هذه خزعبلات صهيونية وحلم يتمنى فيه الاحتلال أن نعيش في أمن وأمان لمدة عشر سنوات نحن سنبقى ندق مضاجع الصهاينة إلى أن يرحل آخر صهيوني من أرضنا الفلسطينية فلسطين كل فلسطين من بحرها إلى نهرها أي تهدئة هي تهدئة مؤقتة هي تهدئة مرحلية لا نتحدث عن تهدئة طويلة الأمد ولا نتحدث عن اتفاق سلام في ذلك والتهدئة تعدي في قاموس المقاومة الاستعداد للمعارك القادمه وستبقى مقاومتنا في التطوير وفي التصنيع وفي وفي تضخيم طرساناتها العسكريه وفي صناعه عناصر مفاجئه جديده في المعارك القادمه الى ان يرحل العدو الصيون عن كامل ارضنا وترابنا باذن الله سبحانه وتعالى